مثلا واحد قال له من اهل البصرة، تحياتي له، قال له: اخوي انت وين ماشي؟ قال له: راح اعبر لذاك لهنا. قال له: اخوي وسخونا وسخونا وسخونا، ايش هاي؟ قال له: ادري بك شو تقول، تقول يا هالماشي لاخونا وسخونا، وترى الوسخين كلش السخونة، عساه بمرض ايدز والسخونة، كل من ياب طارينا بردي. هذا يفهم شو يريد يقول. بالضبط، اي نعم. يفهم شو يريد يقول. نعم. تحياتي للشاعر اخوي حافظ الشاوي، انا سمعته من عنده ان شاء الله اله هو. نعم. يقول: اخوي الما يمر بي شمر بي، يعني مرت شنو بيعني؟ نعم يفهم. اخوي الما يمر بي شمر بي، هو لعد حبل الوصل بيده شمر بيه بيته، من طبنا الشمر بيه ويزيد وحرمله وسط الثاني. تحياتي شاعرها اخوي سيد رياض، يقول: حسبت تملخ بقلبي لها دين، يقول ايش ما بعدها تقلاله لها دن، الدنيا شبيها تطلبني لها دين، اركض والاصوات تدق علي. رحمة الله على سيد صالح، يقول مددين يريد يموت، فسأله يمكن طهر لك شيء رحمة الله عليه، قال له: مولانا انت شو تهيس؟ هو عنده عجز. قال له: من هل هذا الوقت قلبي درا هم، حسا بي هم كاتن الهم، من هل هذا الوقت قلبي درا هم، نميمة وكذب مر واصبح دورهم، كل من إلى دور، دراهم جلاله وشرف اللي عنده، دراهم وانا من احس الصدق يرد علي. اي حلو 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 بيتي. اي موجودة هسه عندنا، موجودة الى بيت ابو ذيه ثاني رحمه الله عليه ابو مهدي، يقول: على خبز الشعير العرب يحفون، واذا كظوا الولي عيب. اي على خبز الشعير العرب يحفون، واذا كظوا الولي عيب يحفون. لعبا راح من كان ذاك يحفون يعفنات. اي الرباط ما ادري بالضبط. ذولا ينطي حلوة. انا اسولف لحجة تفاح رحمه الله عليه، يقول جاعد سيد من سادتكم قبل، يقول يشترن النسوان، ينطن صوف وغزل ويشترن بيها حنة. يقول ايت وحده ملثمه خلي حكاها فيك على عيونها، قالت لا اعطن بحنه، انطيني حنة بالغزل هذا. يقول استنجدت بالسيد، قلت له: سيد باوع رأسا، يقول بس تنوع لها، قال: هلا بالباع غزله واشرى حنة، هلا بالباع الغزل ماله واشترى حنة وشرى غيره يغثنه، ومشتراه حنيه واشرى حنة، احد شنو سالفتك؟ يعني حلو. واذا احنا هسه مثلا لو نيجي مثلا للتلفزيون، ذاك اليوم انا ادودو واكتب قصيدة، وقال لي ابوي ابوي اسكت، قلت لها، قال ابوي تغني ناس عجرم ابوي، قلت له انا اكتب قصيدة على سيد طلب، شنو عجرم شنو؟ قلت له انا قاعد اكتب قصيدة على فطحه السيد. قال ابوي على كيفك حكي بقلبك؟ قلت له روح اطلع اخذ براديولك وروح. ذكرني زمان وكنت ناس على طاري هنا وذيك ناس عقب داخل تغنى طلعت احترق عجرم يا ناس شلون بي؟ لك ناس وين وعجرم وين؟ ولك احنا وين بيا؟